العالم تبذل كل ما بوسعها. انا شاهدت شخصيا 2000 راس غنم من المواشي من شخص من السماوه. الكرم العراقي الصرف بدون نقول عليه بدون وجع قلب. يعني هناك كرم عراقي لا يضاهي كرم بالعالم للامام الحسين عليه السلام، للامام الحسين، وهو كدين، يعني اللي خلينا نحكيها بالعامية، اللي يصرف 1000 يجي مليون من الله. من يا منطقة، من يا محافظة؟ انا من محافظة ذي قار. من ذي قار ان شاء الله. ذي قار الصمود ان شاء الله. ان شاء الله. والفداء والولاء والمحبة للامام الحسين ان شاء الله. موفقين ان شاء الله. من البحر الى النحر، من البحر الى النحر. لبيك يا حسين.